اهلين يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم مقطع جديد. مقطعنا اليوم هو شلون حصلت على ال shotgun الجديد. okay، كان حظ جميل جدا جدا جدا، لدرجة يعني اني ما اعرف شو بدي اقول لكم. ما بدي اطول عليكم، روحوا شوفوه. حظي كثير حلو، كثير كثير حلو، راح يعجبكم، يعني حتتفاجئوا انتم كمان معي. ماشي، ان شاء الله يعجبكم المقطع. لا تنسونا تعملوا like و share و subscribe. ويا حلوين، المسابقات دائما موجودة على البث المباشر على الفيس. okay، تاني شيء، ان شاء الله اذا نوصل 50,000 مشترك على قناة اليوتيوب يا حلوين، راح نعمل مسابقة على 10,000 جوهرة. ماشي، بنترككم على المقطع، ان شاء الله يعجبكم. سلامات. قول بسم الله، ادعونا شباب نجربه مع بعض ونشوف وضعه. okay، معنا 1100 جوهرة، خلينا نشوف حظنا. بسم الله الرحمن الرحيم، let's go 3 2 1 let's go. شنو هذا؟ عندي كمان عم تعلق هي. اولا اولا، شو طلع؟ شو طلع؟ نبلش بالوسط. بطاقتين، الاربع بطاقات الباندا. okay، خلونا نشوف على اليمين فوق. يلا بسم الله. بطاقتين البتاع البتاع. okay، وين نضرب شباب؟ وين نضرب؟ وين نضرب يا حلوين؟ وين نضرب؟ عندي هي الكاميرا مجعلكة شوي، ما بعرف ليش. وين نضرب شباب؟ يلا فرجونا وين نضرب. Tell me where. وين نضرب شباب؟ وين وين نعمل refresh كل شوي بلكي. والله ما بعرف. شوف اضرب من تحت، جرب من تحت. عمورة اطلع، عمورة تقدر تطلع. عمورة هي صار سبنين، ما بيمشي الحال، اطلع يلا. يلا عمورة اطلع حبيبي، اطلع. طلع طلع على اليمين، على النص، تحت، فوق راسك. والله كل الناس عم بتقول فوق راسي. يلا نجرب فوق راسي شباب، نقول شو رايكم؟ جرب. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، let's go please. دخيل الله، ال تبع ال AK اجاني، تبع ال AK شباب، اجاني تبع ال AK، اجاني تبع ال AK. oh my god، oh my god. الان شباب وين نضرب؟ وين نضرب يا حلوين؟ ضربنا فوق على اليمين، ضربنا بالوسط، ضربنا على اليسار. وين نضرب؟ هاتوا لنشوف. من تحت، من تحت بالاخير. من تحت على اليسار؟ ايه تحت على اليسار. هيك شايفين؟ شكل الحلوين؟ بالاسفل، بالاسفل الحلوين عم يقولون الاسفل، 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 الاسفل. والله كلهم عم يقول اسفل على اليسار، اسفل ورا ظهري يعني، هيك ورا. يلا 99 جوهرة، let's go. بسم الله، بام. صندوق الباندا، مو باندا يا زلمه، صندوق تشيبا، شيبا الزفت يا زلمه، دخيلة الله شو هالحظ. خلينا، انا بعرف حظي بهيك هيك، بعرف حظي، بعرفه يعني على الاخير. انا بعرف حظي على الاخير، بما انا عم بضرب للاخير. شايفين؟ بعرف، بعرف والله بعرف. اعطونا رايكم شباب لنشوف وين نضرب، لنشوف. يلا فرجونا. وصف تحت، الاسفل، الاسفل على اليمين من فضلك. دخيل الله، دخيل الله. شباب لا تنسوا بعد شوي رح نعمل مسابقات سحب على 200 جوهرة. okay، 210 جواهر للاقنعة، للقناعين. لا تنسوا بعد شوي، جهزوا حالكم. 9 وسط تحت، الوسط تحت، تحت، تحت الباندا، تحت الباندا هون، هاي هاي اللي ورا، مو هيك؟ يلا بسم الله، روح. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله، let's go. confirm. اجاني ال skin يا زلمه، اجاني ال skin، اجاني ال skin، دخيل الله، اجاني skin. شو بدي اعمل فيه؟ لا والله عندي الفوق بس ما عندي الشورت. حلو يلا. okay شباب، الوضع صار حرج، الوضع صار حرج كثير. لعب على 200 جوهرة هلا، صار على 200 جوهرة، دخيل الله. شباب ادعونا شباب، بوس روحكم. وين نضرب هلا؟ باقي 4 ضربات شباب. وين نضرب؟ هات لنشوف المتابعين شو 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 يحبوا، شو يحبوا. وين نضرب شباب؟ وين ما راح يا علي ابرد. وين نضرب شباب؟ فوق ال AK، فوق ال AK، فوق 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 كله فوق ال AK عم يقولوا. oh my gosh، oh my gosh guys، oh my gosh. حمزة بيقول لي فوق على اليسار. حمزة. سحب. جنب الباندا عم يقولوا لي الشباب الحلوة. يا حلوين. حلو واحد. يلا بقول بسم الله الرحمن الرحيم، let's go. بسم الله. بوم. كمان يا زلمة زفت يا زلمة، تفو. يا زلمة شو بدي اعمل هالبطاقة؟ عندي 70 وحدة يا زلمة مخبيها من شهر. اوه لا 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 لا، صاروا 300 شباب، الوضع صار حرج. نعمة في الديبو شباب، باقي 3 شباب، باقي 3. ابوس روحكم شباب، قولوا لنا شباب، قولوا لنا وين نضرب. والله ما يصير هيك. No, really? It's free? Oh my god. وين ضلوا الاسبنات؟ okay شباب، شهيق وزهيق، شهيق وزهيق، شهيق وزهيق، شهيق وزهيق. والله الحلوين عم يقولوا لنا وسط. شباب لا تنسون بعد شوي رح نعمل بارتاجات، رح نعمل مشاركات ومسابقات. اللي ما عمل ما يتفاعل معنا يعمل فعل، رح نربحكم جوائز بعد شوي، رح نعمل سحب. اللي ما خلى like يخلي like، واللي ما خلى share يخلينا share. رح نعمل سحب مثل كل مرة شباب، بتعرفوني. ومسابقات. اللي ما عمل ما يتفاعل معنا يعمل. okay شباب، بسرعة زبطوا الوضع، ابوس روحكم، خلونا نرفع ال live اكثر من هيك شباب. يلا لايكاتكم، شيراتكم، سبسكرايباتكم يا حلوين، جنوا نطوا، جنوا نطوا شباب، جنوا نطوا. يلا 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 يلا، فرجونا فرجونا كمان جايز. رح نعمل لكم مسابقات بعد شوي كثير. ها وين نضرب هلا شباب؟ شباب ما بقى شيء بالوسط، الوسط فوق يعني، ومليون فوق. oh my god، oh my god guys، اوه لا لا، 300 جوهرة. الوضع حرج يا حلوين، الوضع حرج من الاخير شباب، من الاخير، من الاخير، من الاخير. يلا اول تعليق بشوفه راح اضربه خلص. خلينا نشوف. ناس بتقول يا فوق، وناس بتقول، وناس كلها عم تقول فوق يا زلمة، الناس كلها عم تقلنا فوق شباب، الناس كلها عم تقلنا فوق، دخيل الله. شو upper guys، نضرب upper، نقول الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يلا رمضان كريم. اي يا زلمة شنو هذا دخيل، شنو هذا يا زلمة؟ والله حرام عليكم، اي والله حرام، اي والله حرام يا اخي، اي والله حرام، والله بعرف حظي يا اخي، والله حرام شباب. اوه لا لا، شوفوا شباب، شوفوا شوفوا شوفوا، يلا صار ضربة 600. اي والله حرام، والله حرام، والله حرام، حرام حرام يا اخي، يا اخي. شايفين شباب، شايفين، شايفين؟ يعني هلا فهموني هلا شو نعمل؟ نجرب حظنا مرة ثانية شباب، نجرب حظنا مرة ثانية، نشحن، نجرب حظنا مرة، نجرب، نجرب نحن وحظنا. ما لا. نجرب حظنا شباب، نجرب حظنا. طيبة ولا عمورة؟ خلينا نجرب حظنا. كم باقي هلا؟ نجرب حظنا، نعمل رفل، نطلع من الحدث، نرجع ندخل. okay نجرب حظنا مرة ثانية شباب. بعد شوي رح نعمل سحوبات، لا تنسون، خلوكم معنا. بعد شوي رح نلعب رومات ضد المتابعين، زائد نعمل سحوبات جميلة جميلة جميلة، نربحكم جوائز حلوة يا حلوين. ماشي يلا، اللي ما خلانا like يخلينا like و share وبارتاج وكل شيء شباب مشان تدخلوا على السحب. okay نقول بسم الله. وين نضرب هلا شباب؟ وين نضرب؟ فهموني وين نضرب هلا؟ تحت، كل عم يقول تحت. وين ضل؟ وين ضل؟ اسمع اسمع، وين ضل؟ ضل على اليمين وتحت على الزاوية، تحت على الزاوية. على اليمين تحت على الزاوية. هات لشوف. ضرب على اليمين أحسن. على اليمين تحت ولا تحت؟ تحت ولا فوق؟ يمين تحت ولا يمين يمين؟ In the right or down? Tell me. يا يمين يا تحت. تحت تحت. okay شباب، الله ما الله ما بصدق الا كلام الله، واللي بحبه الله. يا عباس يا دباس لا تخجلني دام الناس. فوق فوق، يلا let's go. ممكن فوق. شو هذا دخيل الله يا اخي، والله العظيم زبالة بيت. يا سلمة والله حرام يا زلمة، والله حرام. ليش هيك؟ ليش هيك؟ ليش هيك؟ ليش هيك؟ ليش؟ ليش يا زلمة؟ ليش؟ لازم تكون يا اخي والله حرام يا زلمة، والله حرام. يعني شباب فهموا، يعني شايفين حظ، شايفين حظ امامكم شباب. دعونا يعني شباب، والله ما بعد شايفين امامكم، يعني امامكم، شفتوا بعينكم. oh my god. شوف. okay شباب، please قولوا لي، قولوا لي وين اضرب. please. الضربة الأخيرة شباب، أمانة ادخلوا لي ما أضرب شباب، ساعدوني، أنا بحاجة مساعدتكم please شباب، أنا بحاجة مساعدتكم. قولوا لي أبوس روحكم. يلا عم بنتظر، وين نضرب شباب؟ فرجونا وين نضرب؟ نضرب في الخانة الأخيرة. لا وين نضرب شباب؟ لا لا شباب لازم تقولوا لي والله. لا والله أنا بعرف، أنا بعرف، أنا كنت مجهز وبعرف حظي زبالة، بعرف حظي زبالة، بعرف حظي زبالة الصراحة، يعني بعرف حظي زبالة. هاتوا لشوف وين نضرب، هاتوا وين نضرب، فهموني وين نضرب شباب. اكسر الشاشة يمكن، يمكن يجي شيء يعني وين نضرب هلا شباب، فهموني وين نضرب. دخيل الله، ليش هيك دايما بصير معي يا زلمة؟ كل حدا سيب الحدوثات هذول دايما هيك، دائما هيك على الاخير. يخرب بيت سنتك جارينا، ينعل شكلك. برجع بعيد شباب، بعد شوي رح نعمل مسابقات وجوائز. اللي ما خلانا like خلينا like و partage و share وكل الاشياء الجميلة منكم شباب. يلا شباب تفاعلاتكم، جنوا نطوا نضرب هون ولا لا؟ شو رايكم؟ الخانة الأخيرة اضرب. توكل على الله وخلاص يا أخي، تتوكل على الله. ايش خلينا تسوي؟ يعني ما بعرف يا أخي، ما بعرف وين أضرب يعني هلا. فوق عليك. لا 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 لا. بس يا وسيخ. دخيل الله، شو اسمه؟ بت شو؟ perroquet، perroquet tropical اسمه، perroquet يا زلمة، اسمه perroquet. تعرفوا ال perroquet؟ تعرف ال perroquet ولا لا؟ اللي بعيد كلامك، اللي بعيد بالكلام. دخيل الله يا زلمة، ثواني رح اروح اطلع واجيبه، ثواني ثواني يا زلمة. يعني شو هالحظ؟ no chance والله، no chance والله، no chance.